عمي انت ما بتعرف شو بالنا، كل رمضان بدك تقردنا بهالقصة، لك ما صدقنا على الله انت خلصنا من شيخ الجبل السنة الماضية، جايني هلا بعاصي الزند يا زلمة، الله يكبر عقلك بجاه النبي. دبقة ما تحكي معي هيك، بتفهم هند؟ وربي الذي خلقني بتعرف شو بيصير يا ابو يزن. اللهم اني صايم، حبيبي انت فيك شيء، فيك شيء، مشان الله فيك شيء، طلع على مراية يا زلمة، طبيعي انت؟ يقول نيتشه: وقت اللي ما يحترموك افرض سيادتك تيحترموك بالصرماية. راح يا رب الله يثبت علينا العقل والدين. لك اللهم اني صايم بس. أبقى بدكن تطبخوا ما هيك؟ ما تطلبوا كنتاكي يا اولادين الاكابر. شو علا؟ ناطر تيجيبوا البيش ونحط النقط على الحروف. لك شو صاير معكم لك اخواتي؟ لك في تحريشكم اصواتكم لبرا واصله؟ صاحبك عاصي زند ما قال ما بده ايانا نطلب شيء جاهز، بده ايانا نطبخ بالبيت، انا ما عم بحسن اتحمل هذا الزلمة ولا فيوز في براسه، اقسم بالله ولا فيوز. ها. هلا هي الشغلة كلها على بعضها عندي عم تتخانقوا وتتذابحوا. شو بخلك ابو كرمو يا عيني؟ ليش ما بدك ايانا نطلب جاهز؟ راتبي اما يكفيني، انا بنضيعة فقيرة، مش مثلكن يا اولاد الاكابر. طيب هلا بس سؤال، انت ليش شالع حنكك هيك؟ شو بو هذا؟ شفت حلقتين مسلسل زند معود هلا بقى ضرب مخه كله انا بده. انت إيه، حيوان، لكن المشكلة ما بيفهم، يعني ما بيعرف يطلع مثلا بس شوي يحاكيك طبيعته ويرجع خلص هيك هيك. راحت على اخر رمضان. اسمع اسمع شوي حبيبي، هلا نحن مو اذا طلبنا وجبة KFC تمام او جاهز نحن اولاد اكابر، كلنا واحد يعني. ما عاد يفهم خلص راسه قفل، شوف شعراته. ببقى من هلق ورايح افي كلمة بتعلى فوق كلمتي بالبيت، وافي صوت بيعلى فوق صوتي. بو يزن، ولو بولبيش بظهرك، كتفي الذي في جسدي بظهري، وعلى جثتي ابتاكلوا كنتاكي. طرد ولا وقت اللي يكون موجود أبو تحط عيونك بعيون غيري يا ولاد الطبقة البرجوازية. بدكن تاكلوا كنتاكي ما هيكا؟ من هلق ورايح بدكن تحسوا بالفقير بالفلاح، أفي غير مجدرة وعديس. بدكن تاكلوا كنتاكي، لك وربي الذي خلقني وجبة الكنتاكي أبتدخل للبيت الذي ساكنين فيه. لسه ما شفت شيء لسه. شو سقيقي؟ يعني نزودها والله بده فركة ابني. يقول نيتشه: أفي كنتاكي يا مجدرة يا عديس. محمدك مشان محمدك ما فيني يتحمل ولا يا صبر. يا صبر الله عليك. والله اخلع. دراويش دراويش يا بي دراويش. شو صار معك وين متي؟ جاي جاي شحني، ليكني جايب لك المتة اخي ابو البيش. اهلين اخي ابو يزن. لك اهلين غوار. يا حي الله. ها شحني شحني، بس كنت عم بعملكم المتة. شنو اخي ابو عنتر كثير لهاني. اهلين ابو البيش، اهلين اخي ابو يزن. غيرني عن الغوار وقلد لي سطيف العام، الله يرضى عليك، بدي اشوفك بالدور شلون طالع. اعذرني اخي ابو البيش، شنو انا ما بحب قلد غيري، انا غوار طوشة، حقك علي. ابو يزن صرف. لا كل شيء لاخي ابو يزن، شنو ما في مزحة نوم معقولة. ابو يزن اعطيني العصاية. زين. حلو حلو.